السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم إياد النونو. ميزة جدا مهمة ومفيدة في أجهزة الأبل تغنيكم عن استعمال الكيبورد، وهي بالضغط على شعار الميكروفون الموجود بجانب زر المسافة على يسارها. نضغط على الميكروفون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سطر جديد. شكرا لمتابعتكم. لتشغيل هذه الميزة يلزمنا وجود إنترنت شغال، ويلزمنا أيضا تفعيلها بالدخول إلى الإعدادات، ثم عام، ثم لوحة المفاتيح، ثم التمكين الإملاء بالشكل التالي. إن أعجبكم الفيديو واستفدتوا منه من المعلومة، لا تنسوا رجاء أن تشاركوا الفيديو والمقطع وحساباتي إياد الإن مع كل أصحابكم ومعارفكم ليستفيدوا بشكل أكبر.